السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم نحضر معكم ان شاء الله خبز اللوز. ان شاء الله تبعوا معايا المقادير اللي غادي نحتاج في هذه الوصفة. هنايا 2 كيسان ديال اللوز. غادي نوريكم الكاس باش عبرت. 2 كيسان ديال اللوز مطحون، تقدروا تطحنوا غير اللوز عادي يعني. تسلقوه وتنشفوه وطحنوه يعني عادي في الطحانة، ولا تشريو اللوز غبرة. وغادي نحتاجو الى حبوب القاطونه اللي كيكونوا مطحونين. انا شريت هادو من لا فارماسي، سميتهم بسيلينيوم، ولا حبوب القاطونه. كناخذوا منهم 3 ديال المعالق. انا درت 2 كيسان ديال اللوز، درت فيهم 3 ديال المعالق ديال حبوب بسيلينيوم او حبوب القاطونه. درت معاهم خماره ديال الحلوى، شويه ديال الملحه. تقدروا تزيدوا الملحه على حسب الذوق ديالكم. صافي هنايا غادي نجيب ماء غليان. خديت كاس ونص، نفس الكاس اللي عبرت به، كاس ونص ديال الماء غليان. كنكبو مباشرة على الخليط، وكنبقى نحرك بملعقة خشبية، ولا المهم بشي أداة يعني تحركوا بها. من الأحسن يعني تستعملوا ملعقة خشبية. صافي هنايا كنبقى نحرك هكا حتى كيتجمع ليا الخليط. هانتوما كيف ما كتشوفوا هنايا انا ما قطعتش نهائيا الفيديو، غنبقى نحرك هكا بالملعقه الخشبيه حتى يتجانس عندي الخليط وكيبدا يتجمع. لانه هاد حبوب القاطونه كيطلقوا واحد الماده اللي هي لزجه، اللي كتعوض ماده الجلوتين اللي كتكون عندنا في الخبز. صافي باش الخبز يقدر العجين يقدر يتجمع لينا. صافي هي هكا غادي نستمر بهذه الطريقه حتى نكمل، حتى نحس يعني العجين يعني تماسك مزيان، وحصلنا على عجين يعني العجين المعتاد اللي ديال الخبز. صافي كيف ما كتشوفوا هنايا العجين بدا كيتماسك. صافي غادي نتسناه يبرد شويه ونبدا نكون الكويرات كيف ما كتشوفوا على حسب الطريقه اللي استعملنا. هنايا كناخدو كويره وكنسرحوها هكا شويه باش تجيو الكويرات يجيو قد قد. تقدروا تستعملوا واحد المول هكا كيف ما انا استعملت، ولا كاس، ولا المهم اي اداه. صافي كنستف يعني كتهزوها بكل سهوله، ما كتفرتت ليكم ما والو. كيف ما كتشوفوا نتوما كتحكموا في السمك ديال العجين. صافي غنستمر بهذه الطريقه حتى نكمل العجين اللي عندي. انا العجين اللي عندي تقريبا دار ليا 8 ديال الكويرات. صافي غنستمر بحال هكا ونقطع دائما بهذاك المول اللي عندي حتى نكمل الكويرات كاملين. في هذه الاثناء انا الفران غنشعلو على 250 درجه، يعني ماكسيموم ديالو. الا كان عندكم فرن ديال الكهرباء ولا فرن ديال الغاز، مهم غطيبوه بحال غطيبوا الخبز عادي. انا دهنته هنايا بشويه ديال الماء. صافي ورشيت نص بالسمسم والنص باللوز اللي كان عندي مهرمش ومحمر. صافي غادي ندخلو الفران كيف ما كتشوفوا. صافي انا نوريكم الشكل ديالو في الفران كيفاش تنفخ، يعني كيجي رائع وهائل. بالنسبه للناس اللي كيستعملوا اللي يعني باغيين يتبعوا حميه غذائيه، يقدروا يستغناو على الخبز نهائيا بهذا الخبز هذا. تقدروا ديروا نفس الطريقه بدقيق العدس او دقيق الكوك، يعني كيجي رائع وكيجي زوين بزاف. كنتمنى ان شاء الله تعجبكم الوصفه، تشاركوها مع الاحباب والاصدقاء. هنايا الشكل ديالو في الفران كيف ما كتشوفوا كيفاش كيتنفخوا بمجرد يعني ما كيبدا يطيب الخبز كيتنفخ وكيتفرق من الداخل. كيف ما كتشوفوا انا كنوريه لكم هنايا في الفران. هنايا من بعد ما طاب ليا الفران الخبز ديالي كيف ما كتشوفوا انا غنحل لكم وحده كيجي خاوي من الداخل. تقدروا تستعملوه كساندويشات، تقدروا تستغنوا بهذه الطريقه على الخبز العادي، بهذا الخبز العالي بالقيمه الغذائيه ديالو في البروتينات، في يعني جميع المكونات اللي تقدروا تحتاجوه يعني كخبز عادي جدا. كنتمنى تعجبكم الوصفه والى اللقاء.